علينا وعليكم. شلون رمضان؟ صايم؟ والله الحمد لله صايم. بالمدرسة؟ بطل يا صف؟ ثاني متوسط. ثاني متوسط. شلونك بالدراسة؟ والله يعني نص ونص. يعني مو زين. يعني لا، نص ونص. جاهز للأسئلة؟ يلا. بس راح نبدلها الصفحة، غشيت بيها. لا، ما باوعت اني. لا، ما باوعت. سؤال سهل. سؤال سهل. على قد الحال. يقول: كم مرة ذكرت السيدة مريم في القرآن؟ اعطينا نعطي اختيارات. اختيارات: 55 مرة، 34 مرة، 39 مرة. 55. يحذف لك هذا الجواب. بعد شنو؟ 34، 39. 34، 39، من يمك ساعدني. ما كيف كم؟ 34، 39. قد على مصورين 39. شو تقول انت؟ 39. لا، كم؟ 39؟ ايش قد هذاك ايش قد؟ 34، 39. 34، 34. على نفس الجواب انا. 39. ايه. انت جوابك غلط. ايه. هو جوابه صحيح. مبروك. مبروك عليك. ما المدرسة انت لو لا؟ ها؟ المدرسة لو لا؟ اي، بالمدرسة. يا صف؟ آه. منو بيكم يحتاج المقعد دراسي؟ يعني يدرس خصوصي شهر كامل، يعني انت نعطيك جائزة وانت راح نعطيك مقعد دراسة، تحتاجه ولا لا؟ عندنا مساعدة. الجائزة هاي جائزة مقدمة من معهد النجاة وروضة شاهد الطفولة. اعطينا مقعد دراسي. انت خسرت ويانا بس اعطيناك مقعد دراسي. يعني مقعد دراسي؟ يعني هم راح نعطيك مقعد دراسي، المخرج يقول اعطيه مقعد دراسي. اعطينا اثنين. هذا انت ايش تريد؟ ابتدائية، متوسطة؟ هاي جائزة مالتك وهاي جائزة مالتك. مشكور. ولو انت خسرت ويانا، بس شو تسوي؟ هسه نريد لنا موقف يا اهل، موقف على الثاني على ود من يوم نطلع. انا ما لا، كان ما نكتب مواقف احنا. انا واحد ضمن الثاني. ها؟ ما نسولف. موقف واحد. ما عندي، هو شوفه. والله ما عندي. هو عنده هواي يعني مواقف ما عليه. نكتب مواقف وايد. اي موقف ايمن. زين. أيمن. مضحك. ايمن عنده. موقف مضحك. والله ما عندي. هذا هو، مشكورين.